السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة قصص مغربية. كنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتسمعوا القصة ديال اليوم. قبل ما عليكم غير تشتركوا في القناة كيوصلكم كل جديد مع تفعيل الجرس أكيد، وتبارطاجيو ليا الفيديو باش الناس يستافدوا من القصص اللي كنحط لكم على القناة. وما تنساوش ليا اللايك إلا عجبتكم القصة. اليوم بغيت نعاود لكم قصتي اللي قلبات حياتي من سعادة للحزن. كانت حياتي زوينة بزاف وكنت عايشة هانية، حتى دخلت لواحد الحياة خلات حياتي تقلب 180 درجة. كنتمنى تاخدو عبرة مني وتستافدو من الأغلاط اللي ارتكبت واللي أنا نادمة عليهم، وغنبقى حياتي كاملة وأنا نادمة عليهم. أنا غنعرفكم عليا ونوصف راسي بلا ما نذكر الاسم ديالي. المهم أنا عندي 20 سنة، بنت ما طويلة ما قصيرة، العينين عسليين وكبار، الشعر كحل ومسبسب من عند الله. كان كلشي كيحماق عليا، فورمتي هي هاديك، ما غليظة ما رقيقة. أنا عنيدة بزاف، مكنتسوق لتا شي واحد. أي حاجة بغيتها كنوصل ليها. كنت عايشة شعبية بزاف وضحوكية، إلا ما حضرتش فشي مجمع ولا في القسم ما كيكونش زوين. المجتمع تعمقت لكم في الوصف ديال شخصيتي. المهم أنا غنعاود لكم على الصغر ديالي. هو الأول، أنا واحد البنت زاديت في حي زوين وشعبي، وكنت أنا الصغيرة في الدار، وكنت عزيزة على الدار والعائلة كاملة. كلشي كان كيبغي يهزني ويلعب معايا. الأب ديالي كان خدام في واحد الشركة ديال الحوايج، وماما كانت ربة بيت. كان مهلي فينا وما كان خاصنا حتى خير، حتى لواحد النهار الأب ديالي قال لينا غنتحولو من الحي اللي كنا ساكنين فيه. بطبيعة الحال حتى واحد ما عجباتو الفكرة، حيت ولفنا الحي ديالنا، ولكن الظروف هي اللي حتمت علينا نتحولو، حيت كنا غير كاريين. كنا حنا 6 د الناس، وكان الأب ديالي هو اللي خدام علينا. ولفنا الجو ديال التما والبحر، كان قريب لينا بزاف، وكنا بحال العائلة مع الجيران. كنا منسجمين بزاف وكنا كنديرو غير الكوارث. الأم ديالي كانت مجاورة مع الناس ظريفين بزاف. أنا ما عاقلاش عليهم حيت كنت صغيرة بزاف. المهم تودعنا مع الناس والحي ديالنا والجو اللي كنا عايشين فيه. شرينا واحد الدار في حي عشوائي. انا ديك الساعه كانت عندي عامين ما عارفه والو، ضاربه هاد الدنيا بركله. ملي ولات عندي 3 سنين الدار دخلوني للجامع نقرا ونتعلم نكتب. واحد الفقيه كان الجن فيا ما كيحملو، حيت كان عندي مشكل كنت كنكتب بليسرية. كان نهاري كيدوز كحل، عندو ديما كان كيجبد ليا كمية ديال يدي الليسرية ويحسمها ليا بقنبة، وكان يبزز عليا نكتب باليمنية، وكان ديما حازمها ليا وما كانش كيحلها ليا. ملي نبغي نخرجو كنبقى غادا في الطريق كامل وانا كنبكي وكلشي كيضحك عليا، وكانوا خوتي كيتلاقاو ليا ويبقاو غير يضحكوا وانا كنبكي ونطلبهم حتى نمشي للدار وكتحلها ليا ماما مسكينه. عاد كترجع فيا الروح. بقيت هكا كل نهار نفس العذاب حتى تعلمت نكتب باليمنيه. واحد النهار الفقيه ما حزمش ليا يدي، سالات الحصه زوينه وخرجنا وانا يدي ما حازماهاش. كنضحك بحال اللي درت شي انجاز في حياتي. تلقى ليا خويا كيف العاده، ولكن انا اللي ضحكت عليه هاد المره. كانت ايام واعره بزاف، من احسن الايام اللي عشت في حياتي. جا وقت الدخول المدرسي السنة الأولى ابتدائي، فرحانة بحال غنخرج أستاذة الفلسفة. المهم العام الأول داز زوين، حيت هداك الفقيه علمني نقرا ونكتب، وليت كنكتب باليمنية الله يجازيه بالخير، واخا دوزها ليا الله يسمح ليه. المهم دازت السنة بخير، وفي الآخر ديال العام غدا مشطو لابسة مزيان قادة الحالة، حيت جا الوقت النتائج والخلعة شداني وما نسياش البيمو والمناضة باش نحتفل، وكنقول يا ربحة يا ذبحة. المهم شريت بيمو والمناضة وغنحتفل. فرقوا النتائج ونجحت وفرحت وجيت كنجري قلتها للدار. فرحوا داز داك الصيف زوين بزاف، وحنا كل عام كنا كنسافروا للبلاد والديا ندوزو الصيف. كنا كنمشيو كنخربوها تما العقارب، كانوا كيطلبوا منا الشرع. كنت معديه عليهم كنقلب عليهم نقتلهم ونجمعهم في قرعه ونمشي نخلع بهم ولاد خالتي وعمتي والدوار كامل. كنا الاجره منوضينو، كنا نمشيو انا وخويا وولاد عمتي للدار جده مت بابا، ندخلو للكوزينه نقربلوها وكنا نطلعو ليها فوق الحمام حتى كتجي لينا بالقبصه ديالها وتجمعها معانا. ديما كنا واكلين العصا من عندها، كانت قبيحه ولكن حنينه بزاف الله يرحمها. كان عندنا واحد الكلب هو الرئيس العصابه في داك الدوار.
كنت نخرجو حدا الباب ونهود لواحد البلاصة كيكونو الكلاب ديال الدوار كلهم مجموعين حدا واحد الجنان، كنت نشير عليهم بالحجر كينوضو كلهم يدردقو عليا، نضربها بجرية حتى لحد الكلب ديالنا ونحرشو عليهم كيدردقو عليهم، كنت ممحناه مسكين ديما كل نهار كندير ليهم هكاك حتى مبقاوش كيجلسو في ديك البلاصة. فالا الصيف رجعنا للدار واخا مكناش كنسخاو ولكن كنا كندوزو ايام زوينة بزاف. رجعنا بدات الدراسة والقراية واحد النهار خارجة مع العشية جيت للدار كليت بدلت حوايجي بقيت كنتفرج في الرسوم حتى جات بنت جيراننا قالت لي يلاه نلعبو ونحبل قلت انا هي رئيسة العصابة ديال الدرب خرجت خليت ماما في الدار هودنا اللوتورود كانت باقا ما مسرحاش يلاه داروا ليها الزفت شدينا الراس كامل ديال الشارع بقينا كنلعبو ديما مخليني انا الاخرى حيت كنعرف نلعب ما كنزلقش جات نوبتي حيت دغيا كيخسروا بركة كنلعب وحنا دايرين ديك اللعبة ديال عندك ماماك جاية فكيها 100 مرة ايوا فكيها انا كنت كنعيق بهم ولكن انا داك النهار ربي بغى ليا يخطف ليا السمع انا كنلعب كيقولوا لي عندك الطوموبيل جايه كنقول لهم باش تقولوا لي فكيها الطوموبيل كتكلاكسوني وانا ما كنسمع والو ربي خطف ليا السمع هو جاي عارف ما حسيت براسي حتى ترفعت وصلت لحدا البوطو وفوتو وعاود طحت وربي جا من جهتي ملي عاود طحت نيشان فوق البارابريز وتركبت في الارض ملي انا فقدت الوعي ديالي غير عاودوا ليا بلي مول الطوموبيل هو شافني مليوحه وما حلاش عينيا ورده مني في فمي صافي واحد خو جارتنا شافني ملي طوعتني الطوموبيل الفوق يسحاب ليه ولد حيت انا كان لبسي ديال الدراري وما كنلبسش بحال البنات مشى كيجري مول الطوموبيل يلاه ديما راه كسيره قيد دغيا النمره ديال الطوموبيل ومشى البنات كيجريو دقوا على ماما قالوا ليها بنتك راها دارت كسيده في لوطورود ضربتها بالطوموبيل راها ماتت خرجت كتوت وكتجري خلات البوطه شاعله مع الخلعه جات شداتني وكتغوت عيطوا للاسعاف بابا جا مخلوع من الخدمه عقلت على حاجه وحده ضربتني الفيقه لقيت راسي في لامبولانس حدايا ماما كتبكي قلت ليها ماما مالي فين انا ماما غير ناسيه بنتي وكتبكي هذيك هي اللحظه اللي عقلت عليها وجا ماما ما تنساش ليا في ديك اللحظه صافي ديك الساعه مشيت ما حليت عيني حتى لقيت راسي في الدار ديك 4 د العشيه والبنات ديال الدرب كاملين دايرين بيا عرفت راسي بلي انا هي رئيستهم وما يقدروش يستغناو عليا ملي فقت سلموا عليا حتى دخت وحطوا هدايا دانون والبيمو والعصير والحليب فرحت جا بابا دخل قال لي بابا صباح الخير يا بنتي انا قلت ليه صباح النور يا بابا بابا بنتي عاقله انا علاش غنعقل بابا شكون هذاك اللي تما انا بالاستغراب انت قال لي بابا نعسي باقا شاده فيك البنج خرجوا البنات نعست ما فقت حتى لا غدت ليه لقيت تاني باب البنات وكانوا كيعاودوا ليا واحد البنت كنت مسمين عليها العزيه ما كنعيطوش ليها بسميتها دخل بابا تاني شويه بنتي كي بقيتي انا شويه الحمد لله بابا شكون بنتي اللي ضربك واش عاقله عليه انا ضرباتني المانطه والعزيه هي اللي كانت فيها بابا لا انت باقا شاد في البنج المهم نعس تاني لا غد ليه فقت بخير جاو البوليس للدار قالوا لي راه شدوا اللي ضربني الدار مشاو عرفوه قالوا لبابا اش كطلب منو قال لهم انا مسامح ليه حيت بقى كيبكي ويطلب في بابا حتى تنازل على الدعوه صافي رجعوا للدار تبعت الدواء بريت بعد شهر ونصف نهار الاول اللي راجع فيه المدرسة من بعد الحادثة يلاه غدا المدرسة ضربتني بيكالا جيت مجبدة على وجهي عرفت بلي وجهي وجه الكسايد باقي حتى ما بريت مزيان دخلت داز العام مزيان عوضت الامتحانات اللي فوتوني ونجحت الحمد لله وجا الصيف كيف العادة الصغر والصفر والإجرة من جديد الصيف وجا تاني من دار الدراسة كنا كنتزلقو في الهودة ديال الوتورود باقا ما صوباش غير البياضة كنتزلقو بالقراعي ونضحكو جات الشتا كنا كنتكرفسو بزاف في القطرة والضو كيتقطع كنخرجو في الليل كندردقو في الزناقي ونغوتو ديك الشتا مع كلشي ملهي مع القطرة والضو كنا نمشيو الضيات ونجبدو الحنوشة ونشوفو شكون اللي جبد أطول حنش داز فصل الشتا وجا فصل الربيع ومع الربيع كنا كنصيدو الفراشات ونجمعوها في قرع حتى يموتو مساكن
ونلوحوهم وكنا كنشدو عيشة بوالة ونربطوها مع صندوق الوقيد ونطلقو عليها بلا حجر ونديرو السباق بيهم ونشوفو شكون لي سبقات كروستو. والله هاد الشيء اللي عشت كان أجمل ذكريات. عارفة صعيب شي واحد يعاود الواقع اللي كان عايش فيه، ولكن أنا هاد الشيء كان أحسن الأيام دازو بحياتي. كنت مفتخرة براسي. الصور واللعب والمضاربات كنت ما كنخلي فين نمشي، كنا مدوزينها على ماما ما تخلي فين تخبي سطل الحلوى، كنقولوا ليها ما لقيتي على نتخبيه. الجنون حتى حاجة ما كتخبى عليهم كنخليوها حتى تخرج. كيطلعني خويا فوق الماريو ونحل السطل وناكلو الحلوى. وختي حاضيه لينا الباب كنبقاو ناكلوها. الله يسمح لينا. كانت مسكينه ديما ماما كتورت علينا كنخليوها حتى تنعس وكنخويو ليها الساروت. خويا اللي كيحل بشويه كنهزو صنادلنا تحت يدينا ونشدوها بجريه حتى الدوره ديال الزنقه وكل فينا كيمشي فين. انا كنمشي للتراب والزباله معروفه عليا ديما داخله الدار مشعكه والخلونه فين حالتي حاله وديه فيهم باش نشوف مع الحفيظ. داز الابتدائي الحمد لله نجحت بلا سوايع واخا الشغف كنت كنقرا مزيان. داز الكوليج بخير حتى هو طلعت لليسي واخا تبدلت حياتي ماشي بحال الابتدائي ما كنتسوق لا اللبس ولا الزواق ولا الحاجه. وليت مهليه في حالتي كنتقاد كل صيف كنخدم ونتهلا في راسي. كل عام حيت بابا الشركة اللي كان خدام فيها دات فايت وليت كنعتمد على راسي تغييرات قراية وكترت الضغط مع الغياب. المهم ديما الشغف من صغري. العام الأول داز مزيان طلعت للسيزيام دخلت لاكوغ وجيت مع واحد البنت كنت مصاحبة معاها من الكوليج في الكاتريام معروف علينا الشغف. هي مجرمة وانا قلت ليها ما تعرفيش. كنا كنخرجوا من الليسي نمشيو للكوغ. كان الجن اللي فينا ما يحمل اللي كيدوز لينا الفرونسي والمات. كان ولد الحرام ما كيبغيناش نضحكوا ديما كنشوشو كيحسلنا. كان كيدور فينا كان كيشرح لينا لا بواط اومغي فاي بالضحك وحنا كنا كنستغلوا الفرصه. في ديك اللحظه كلشي كيضحك معاه وحنا كنضحكوا عليه. انا كنقول ليها شوفي التقاش اللي مجبدهم فوق السروال العروبي المجدر الاخر. هي شوفي الصابو كبر من رجليه وخارج لي قد الخباطات اللحيه وقلت اللحيه هاي كنبقى نتكرشخو عليه بالضحك حتى كنبردو غدايدنا. كان كيعطينا الوراق ديال التخراج مع حنا ما كنحملوش كنا كناخدو 3 و4 فعاو ما ناخدو وحده. ديما كان الروجيستر ديال التسوايح عامر بالوراق. داز داك العام زوين مع صاحبتي دوزناها في العكوغ والليسيو. وصل الوقت نورماليزي ودوزنا ونجحت انا وياها. طلعت الباك كانت عندي 18 عام تما عرفت شنو هي التصاحب. قلت حتى انا نجرب ونعيش حياتي كيف بغيت ونمشي فين بغيت. كنت كنتصاحب وكنتفرق بقيت هكاك عام كله داز العام غير التفليه والزنقيق والدوران داز الوطني. انا كنت عارفه راسي ما غنجحش ما كنتش مسوقه. قالوا لي الدار عاودي وديري السوايع. عاودت العام وقلت غنجمع راسي ونقرا مزيان هاد العام. تبدلات حياتي. المهم بدات القرايه دخلت بدا المدخول الدراسي من بعد ما دوزت الصيف كامل غير الخدمة والخروج والتصاحب والدوران والبحر. دخلت مبرونزية صافي بدات القراية وبالضبط شهر 11 البداية ديال العام الدراسي كنت غادا مزيان في قرايتي حتى تعرفت على شي بنات كيخرجوا كيمشيو للقهاوي وكيفسدوا. انا عجبني الحال معاهم واخا ما كنتش كندير شي حاجه خايبه وما كنتش عارفه عليهم شي حاجه. كانوا كيمكنوا وكيطلبوا ما ندخلش الواقع حيت كنت انا هي العريفه ديما ما كنقيدهم حيت كنت عزيزه عليهم حيت كنت كنتعامل مع اي وحده صحيت ليها. وكانوا الدراري كاملين مزعوطين فيا وما كنت مسوقه لحتى واحد حيت ما كنتش كنحمل نتصاحب مع شي ولد كيقرا في الليسي. نهار طلبوني ولصقوني نمشي معاهم القهوه ديال الشيشه ورفضت ما قدرتش. بقاو كيطلبوا فيا صافي مشيت معاهم كنت مريحه. وكانت هذيك اول مره ندخل لقهوه الشيشه. دخلنا كونسومينا كل واحد كنا حنا 5 لينا 3 البنات وجوج ولاد. قلت ليهم ما غنمشيش معاكم صافي حطوا الراس ديال الشيشه. بقيت كنشوف حيت كذبوا عليا البنات. قالوا لي راه ما كانش يشوش غير داري. تصدمت من بعد شي 30 دقيقه داغني راسي حتى انا قلت نشربها حيت ريحتها عجباتني بزاف وخديت من عندهم جربتها حسيت بالدوخه. ولكن كان واحد الاحساس واعر حسيت براسي في شي عالم اخر غير انا والشيشه فقط. نضنا شطحنا ضحكنا على بنادم وكل الشطحه ديالو تزعط فيا. واحد الولد جا جلس حدايا ومع انا والله اول مره غندخل القهوه قال لي انت عمري شفتك هنا
أنا كنشيش وكندوي معاه. قلت ليه أول مرة نحط رجلي في القهوة الشيشة ما تيقش بلي عمري شيش، حيت كنت كنبان محترفة. المهم بقيت مجمعة معاه نوض، شطحنا أنا وياه، دازت هاديك الردحة والزدحة واعرة مسخيتش نخرج من القهوة. المهم ضربات 5 45 قلت ليهم يلا هو نتلاحو قبل ما يفوتنا الوقت. الدري واخا عجبتيني ما عنديش مع دوك النوع، صافي جيت الدار كليت وعجبني الحال. عاودت لختي دخلت للفايز لقيتهم داخلين، دويت عاودت معاهم قالوا لي حنا كندوزو السوايع دخلي معانا. صافي دويت مع الدار حيت كانوا باغيين نخليهم. سولت عليهم قراب ليا والدار وافقوا، وليت كنمشي ليهم ونتجمعوا ونراجعوا ونضحكوا في القسم حتى تعرفت على واحد الدري تلاقينا تصاحبت معاه. كان اول واحد غنبغيه ونساجم معاه وحتى انا عجبتو. كنتلاقى معاه السبت والحد كنهضروا للقهوه وكنضحكوا مجمعين انا وصاحبو. كنخرجوا مجموعين في الطوموبيل. عاودت للبنات قلت لهم اختكم طاحت. الا بغيتو التتمه غادي نخليها لكم في الجزء الثاني ديال الفيديو. مازال ان شاء الله كاين الحماس في هذه القصه. داكشي علاش ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو اكثر، غنخليكم في الجزء الثاني ان شاء الله.